السلام عليكم. اليوم 23 جوان 2023. اليوم خرجت نتيجة الباك في تونس. نحب نقدم تهنئة لكل التلاميذ اللي نجحوا في البكالوريا، وبالأخص المتفوقين منهم اللي عندهم من 15 الفوق. ونحب نقول لكم نعطيكم نصيحة من أونسيان باشولير. أنا خذيت الباك أيضا، وكنت يعني من المتفوقين، وكانت عندي خذيت الباك معناها بمونسيون باهية وخرجت بها للخارج. نحب نعطيكم نصيحة: ما تخرجوش للخارج، اقعدوا في بلادكم، اخدموا بلادكم، انجحوا في بلادكم. يا با ميو كو ريستي شي سوا. خاطر احنا خدينا الباك، كنا من المتفوقين، خرجنا للخارج وخدمنا وقرينا وتعذبنا هنا وخدمنا يعني لصالح المجتمع الفرنسي، ويعني خدمنا بلاد اخرى مش بلادنا. وقد ما تخدم وقد ما تعمل وقد ما تنجح، لأن في فرنسا tu restes toujours un autre, tu restes toujours l'étranger. Quoi que tu fasses, tu maîtrises la langue, tu maîtrises le travail, تعمل كل شيء، tu restes toujours un autre. donc jamais تنجم تخدم بقلب ورب، ومعناه تكون من المتفوقين من أحسن الناس، وفي الآخر الترقية ياخذها الفرنساوي اللي ما خدمش قدك وما عملش قدك. tout simplement parce que العنصرية راهي في دمهم، العنصرية في vraiment dans la structure mentale نتاعهم. دونك نصيحتي للمتفوقين اللي عندهم 19 في 20 دو موين في الباك: اقعدوا في بلادكم، اقراوا في بلادكم، انجحوا في بلادكم، اخدموا لبلادكم، ابنيوا بلادكم. ما تعملوش كيفنا احنا بنينا بلاد اخرى، مجتمع اخر، وخلينا بلادنا يعني في الحضيض، بلادنا يعني في تاخر. على خاطر اعطينا توت الانرجي نتاعنا، توت نوتر انرجي عطيناها للفرنسيين، وبنينا المجتمع الفرنسي، وعطينا برشا حاجات للفرنساويين. سي فري عطاونا، اما عطاوناش قد حقنا. على خاطر العنصريه تقعد في دمهم، العنصريه جامي متخليك يعني تعمل دي بروموسيون انتريسونت في الكارير نتاعك بروفيسيونيل. دونك نصيحتي لباشوليي الشباب القادم: restez chez vous, construisez chez vous, انجحوا في بلادكم ونجحوا تونس، لأنها تونس a besoin de vous. تونس elle a besoin de vous et de votre énergie باش تبنيوها وباش تخليوها بلد متقدم وبلد فاخر وبلد يعني نفتخروا به في كل العالم. والله هذه نصيحتي لكل الناس اللي نجحوا في الباك، للشباب التونسي وكل شباب عربي في المنطقة العربية والإسلامية.